كانت القعدة كتير حلوة، كانوا الصور اللي عرضوهم حلوين. ما شخرت ما؟ لا ابدا. شخرت بصوت عالي؟ لا حبيبتي شو شخرتي هي؟ لا، انت كنتي عم تغردي مثل العصافير يا ماما، يعني كنتي عم تغني غني ولا ام كلثوم يا حبيبتي. بلا مقطوع عن حديثكم اختي، انا عندي شيء بيلزمكم، لانه امي الله يرحمها كانت تشخر. يا اختي الشخير مو عيب، لانه الانسان وقت بيشخر مو بايده. حتى بالقانون اذا واحد ارتكب جريمه وكان مو بوعيه ما بيحاسبوه عليها، بقى كيف الشخير بيكون غاطت ورايح بسابع نومه؟ اكيد مو بايده. دير بالك دير بالك. لا تخافي اختي، داير بالي. المهم اذا شفتي واحد عم يشخر قدامي وما بدك اياه يشخر بده يسكت، بس انت صفري قدامه وهو عم يشخر، اعملي هيك. ما بتلاقيه الا وقف شخيره. هي وحده تنتهي. بنصحك كمان تجيبي له بعد ما في كاسه توت شامي، بتلاقيه ما عاد شخر ابنه. كتر خيرك، التهي بشغلك. فوق ما حبينا نفيده، فعلا خيرا تعمل شرا تلقى. أنا آسفة ماما، يعني ما عرفت شو بدي أساوي. بعدين ما كنت عم بفهم شي من اللي كانوا عم يحكوه، ومليت ومالي نايمة طول الليل. ولا يهمك حبيبتي، خلص ولا يهمك. يعني أنا كنت حابة أساوي شي، حابة أغير جو. ماما شوفي جيمي بلكي بيساعدك، يعني هو ما عنده شيء واكيد بيعرف شغلات بتسلي كتير. خلي مثلا ياخدك على المسرحيات الكوميدية، مو انت بتحبيها؟ لا، أنا ما رح أتسلى مع جيمي، أنا رح دير بالي عليه ورح ضل وراه لحتى ياخد البكالوريا ويجيب معدل كمان، وبتشوفي.